قالت لك ماشي الدراهم كلش في الدنيا. مدام حفر القبر يحفر لقبرك ب 800,000. نقولها لك، اخر رحله ليك في الحياة تسوى 800 تاع القبر وتسوى 400 الف ولا 500 الف تاع الكفن، بلا الغسالة اللي يدي 200 الف 300، الشيء اللي كسبها ربي، بلا الكريه تاع اللوطو اللي تديك المقبره. عندك 800 الف تاع القبر، عندك 500 الف تاع الكفن، عندك 400 500 تاع الغسال، وعندك 400 500 تاع اللوطو اللي تديك للقبر. هلا ماشي الدراهم كلش في الدنيا. اخر رحله ليك في الحياة فيها 4 ملايين 5 ملايين. قالت لك ماشي الدراهم كلش في الحياة. سيري قودي غادي كاينه، روحي روحي. انا خلعت الكفن، انا jamais كانت عندي فكرة بلي الكفن يتباع. يبان الكفن يتباع مدام، حق ربي. وتاع المراة غالي على تاع الراجل، خاطرش تاع المراة فيها مقاطع بزاف، تاع الراجل باقي تجي غير زوج شرميطات كبار، تاع المراة يبا يجي فيه 3 ولا 4. تجي اللي تغطي العانة واللي تغطي الكرعين، ويجي واحد داير كستيك تاع التريكو، من بعد كاين يجي اللي يغطي الراس، ومن بعد كاينه قلت لك الدراهم ماشي كلش في الدنيا. مالا كي يموتي يرموك في غابه ياكلوك الذيابه وياكلوك الفيران.